جبت لكم سر خطير لتطويل الأظافر من مادة وحدة. أهم شي تتابعوا للنهاية ولا تنسونا من like، وإذا كنتوا جداد يا ريت تشتركوا بالقناة، برحب فيكم من جديد. كتير بنات تحلم بأظافر بيض وحلوين بدون ما يتكسروا، وبيستعملوا كتير منتجات وما بيستفيدوا شي، يمكن يستفيدوا كمان لكن أغلبيتها مكلفة. أنا اليوم جبت لكم طريقة لتطولوا أظافركم ولتحصلوا على أظافر بيض وحلوين ومميزين كتير من مادة وحدة. بكل بساطة بنحتاج لبعض من شرحات البرتقال. بأي طريقة ناخد العصير بالطريقة يلي انتو بترتاحوا فيها، إن كانت تغمسوا أظافركم بحبة البرتقال أو شرحة البرتقال، أو تعصروها وتحطوا إيديكم بالعصير، يعني بأي طريقة بتلاقوها مريحة إلكم لمدة 10 دقايق. ونكرر هاي العملية كل يوم مرة واحدة. فوائد عصير البرتقال لأنه بيحتوي على فيتامين سي، فبيشجع على إنتاج كولاجين، فبيحافظ على صحة الأظافر، لأنه بيحتوي على حمض الفوليك يلي هو ضروري لنمو الأظافر. بكل بساطة نكرر هاي العملية مرة واحدة في اليوم، ورح تشوفوا كيف تخلصتوا من مشكلة التكسر وحصلتوا على أظافر طوال وحلوين وكلهم حيوية ومميزين. بتمنى تجربوها، رح تدعوا لي من كل قلبكم.